النهاردة هنشرح chapter 17 بيتكلم عن حاجة اسمها fund accounting. fund accounting ده نظام المحاسبة اللي بتستخدمه non-business organizations. non-business أصلا موجود علشان تقدم خدمات للمجتمع من غير ما يكون هدفها تحقيق أي أرباح، بعكس business enterprise أو business organization هي أصلا موجودة to earn profits. بالتالي نظام المحاسبة اللي بتستخدمه profit oriented enterprises بيختلف عن نظام المحاسبة اللي بتستخدمه non-business. profit oriented اللي هي business organizations بتستخدم ال financial accounting، لكن ال non-business بتستخدم ال fund accounting. عندي 5 classifications لل non-business. أول واحدة Gvernmental units، تتقسم لثلاث حاجات: federal, state and local governmental entities. federal بتبقى مسؤولة عن الدولة ككل، state بتبقى مسؤولة عن state معينة جوه الدولة، اللوكال بتبقى مسؤولة عن local area أو district معينة. تاني حاجة hospitals and other healthcare providers. تالت حاجة colleges and universities. هنا لازم نقول نقطة مهمة إن ال colleges and universities تتبعها الجامعات الخاصة والمدارس الخاصة، وبرضه ال hospitals and other healthcare providers تتبعها المستشفيات الخاصة. لكن أي حاجة حكومية سواء مدارس أو مستشفيات أو جامعات هي تتبع governmental units. رابع حاجة voluntary health and welfare organizations، دي بتتبعها كل المؤسسات الخيرية اللي بتكون قايمة على التبرعات. خامس حاجة all others non-business organizations زي منظمة حقوق الإنسان أو النقابات المهنية. عندي comparison between the non-business وال profit oriented. أول point في comparison goal of earnings. ال non-business ما بيكونش هدفها تحقيق أي profits خالص، بالتالي ال net income ما أقدرش أقيس منه درجة الكفاءة بتاعت ال organization دي. لكن ال profit oriented هي بيكون هدفها تحقيق ال profits، بالتالي ال net income أنا أقدر أقيس منه درجة كفاءة ال organization وأعرف إذا كانت شغالة كويس أو لأ. accounting standards applied. ال non-business بتتبع 2 standards. أول واحدة governmental non-business تتبع الجاز، لكن ال non-governmental non-business تتبع الجاب اللي هي formulated by FASB. البيزنس كلهم بيتبعوا standard واحدة اللي هي الجاب formulated by FASB. service charges. ال non-business لما بيجي يقدم service أو goods هو بيقدمها يا إما for free أو بprice less than the cost، لكن البيزنس لما بيجي يقدم service فهو بيقدمها ببرايس أعلى من الكوست علشان يحقق له البروفيت اللي هو عايزه. رابع point في comparison interest received by persons who contribute resources. أي حد لما يروح يتبرع بفلوس لمؤسسة non-business هو مش هيكون ليه أي حصة من الملكية، ومش بالضروري هو اللي يكون مستفيد من الفلوس خالص، هو بيفيد ناس تانية بيها. لكن في البيزنس أي حد هيروح يدي فلوسه لمؤسسة بيزنس فهو أكيد هيكون ليه الحق في حصة من الملكية وكمان حصة من الأرباح بعد كده. source of finance. non-business عندها 2 sources ممكن تقدر تجيب منهم فلوس. أول حاجة political actions زي taxes. لو الجوفرنمنت احتاجت تعمل مشروعات جديدة فهي قدامها أول حاجة يا إما تفرض taxes، تفرض ضرائب على حاجات ما كانش مفروض عليها ضرائب قبل كده، أو تزود الضرائب اللي كانت مفروضة قبل كده. تاني حاجة عندها إن هي تعمل إعلانات في التلفزيون أو في الراديو أو في أي حتة عشان تخلي الناس تتبرع وتشارك معاهم في المسؤولية. في البيزنس عندها برضو كذا طريقة، يا إما تعمل issuance البوندز أو إن هي تجمع البروفيتس اللي دخلت الأورجانيزيشن دي كلها علشان وما توزعهاش على الأونرز علشان وقت ما الأورجانيزيشن تقع في أزمة مادية أو تحتاج أي حاجة. control of spending.
عندي برضو حاجتين في النون بيزنس. أول حاجة، أنا لو رحت اتبرعت لجهة حكومية زي مثلا جامعة القاهرة، أنا مش هقدر أقول لهم تصرفوها فين، لا هما اللي عارفين هما محتاجين يصرفوا فين، فبالتالي أنا مش متحكمة خالص في المصدر اللي يصرفوا عليه. لكن مثلا لو رحت الأورمان، جمعية الأورمان اتبرعت لها، أنا أقدر أقول لهم الفلوس دي تودوها الاتجاه ده أو الاتجاه ده. في البيزنس النت انكم هو اللي بيحدد لي أنا هصرف فين وقد إيه. الجذب والفسب هم الناس اللي قلناهم قبل كده بس بشكل comparison. الفاند اكاونتنج، الفاند اكاونتنج الرول بتاعها مهم جدا، علشان هي بتحدد دور الادمنستريتورز، وبتحدد حالة الاورجنايزيشنز المادية، وبتقدر تعرف إذا كانت الأوبجكتيفز دي اتحققت أو لأ. الفند ده صندوق، كل جهة بيبقى ليها الصندوق بتاعها اللي بيصرف عليها. بمعنى إن مثلا الدولة عندها كذا، وزارة الصحة عندها صندوق لبناء المستشفيات، وزارة التعليم عندها صندوق لبناء المدارس، وزارة التعليم العالي عندها صندوق لبناء الجامعات. ما ينفعش جهة تصرف على التانية، لا كل جهة ليها الفند بتاعها هو اللي بيصرف عليها. أنا عندي 3 classifications للفند. أول حاجة expendable fund، هي أكتر حاجة بتنفذ أو ماشية على الكونسبتس بتاعة الفند أكاونتنج صح، بحيث إن هي كيان منفصل بيصرف على نفسه. عندي financial statements، عندي 2 financial statements. أول واحدة financial position statement، بتكون بالشكل ده. financial resources inflows اللي هي الفلوس اللي جايالي، minus الالتزامات اللي عليا اللي هي الفلوس اللي هتخرج من عندي، بتساوي الفند بالانس. الديفرنس ده بقى اللي هيطلع أنا ممكن أخده بعد كده أستخدمه أعمل بيه أي حاجة تانية. الأوبريتنج ستيتمنت برضو الانفلوز الفلوس اللي داخلالي ماينس الاوتفلوز الفلوس اللي خارجة من عندي، برضو بتديني التشينج ان فاند بالانس. الديفرنس ده برضو أخده أعمل بيه أي حاجة تانية. الأوبريتنج ستيتمنت، أول حاجة الانكريس في الفاينانشال ريسورسز بيحصل من 3 حاجات. أول حاجة الريفينيو أو الديبت إشوانس، مثلا إن أنا أعمل إشوانس البوندز أو أستخدم أي انسترومنت تانية أعمل بيها إشوانس. أو الترانسفير from other funds، إن funds تانية حصل عندها فائض فممكن تتبرع بيه للجهة بتاعتي. تاني حاجة الديكريز في financial resources بيحصل بسبب حاجتين. أول حاجة expenditures، إن الالتزامات أو المصاريف اللي عليا بتقلل الفلوس اللي عندي. وترانسفير to other funds، إن أنا برضو الفائض اللي عندي أو هاخد من الفلوس اللي عندي أتبرع بيها لفند تاني. الريفينيوز بتتقسم على حسب السورس اللي جايالي منه، المصدر اللي جايالي منه، لكن الاكسبنديتشرز بتتقسم على حسب الفانكشن، يعني الجهة اللي أنا هصرف الفلوس دي عليها. الأوبجكتيفز بتاعت الاكسبندبل فاند مهمة جدا. أول حاجة إن الفاند بيشوف مدى إن المانجمنت والأورجنايزيشن حققت الأوبجكتيفز اللي كانت محطوطة أو لأ. طب لو ما اتحققتش، الفاند بيساعد المانجمنت إنها تحققه. proprietary fund دي أكتر حاجة شبه البيزنس organizations، لأن عندها net income و financial positions و cash flows. الfiduciary fund
fiduciary fund بيتقسم لحاجتين، يا إما trust fund أو agency fund. التراست فاند إن الحكومة تكون وصية عليك في حاجة، زي مثلا ما كل شهر بتاخد جزء من المرتب علشان بعد كده تحوشه تعملك بيه المعاش بعدين. الايجنسي فوند إن جهة تكون وكيلة عن جهة تانية في بعض الأعمال. الفوند entities بتتقسم برضو لبادجيتري ونون بادجيتري. البادجيتري فوند إن الجفرنمنت كل سنة تعمل annual budget. علشان الانوال budget دي تتعمل بتمر ب3 مراحل. أول حاجة إنها الجفرنمنت بتعمل الانوال budget دي أصلا الميزانية. تاني حاجة إن هي بتتعرض على مجلس الشعب. تالت حاجة إن بيتم الموافقة عليها وتنفيذها. النون budgetary إن الجفرنمنت ما تعملش أي annual budget خالص. عندي 3 bases of accounting. أول واحدة الكاش بيسز. الكاش بيسز إن أنا بهتم بالكاش ريسيف والكاش بيمنت ومليش دعوة بأي حاجة تاني. الكاش بيسز مش بيستخدم في الفند entities خالص. الأكروال بيسز. الأكروال بيسز إن أي transaction بتحصل بسجلها على طول، وبيستخدم في البروبريتري فاند والفيدوشري فاند. الموديفايد أكروال بيسز معناها إن أنا بس بسجل الترانزاكشنز اللي بتأثر على الكاش خلال 60 يوم بس، ودي بتستخدم في الإكسبندبل فاند. الإكسبندبل فاند entities أول حاجة فيها الريفينيوز، وهي اللي بتعمل لي increase في الفاينانشال resources. الإكسبنديتشرز هي اللي بتعمل decrease في الفاينانشال resources. وبعدين عندي other financing resources مصادر تانية ممكن بتعمل لي increase أو decrease، زي الديبت issuance قلنا ده بيعمل increase في الفاينانشال resources، زي مثلا ما نعمل issuance bonds. تاني حاجة transfer of financial resources to and from other funds. يا إما آخد من الفند بتاعي أديه الفند تاني، أو الفند التاني لو حصل عنده فائض يدي الفند بتاعي. classification of revenues. الريفينيوز قلنا بتتقسم على حسب السورس، المصدر اللي جايالي منه، يا إما asset اتباعت، أو مثلا الانكم taxes، أو penalties أو الفاين and so on. الديبت issuance proceeds زي ما قلنا إن مثلا لما نعمل issuance البوندز أو بنستخدم instruments تانية نعمل بيها الissuance. transfer of resources from other funds إن الفند لو فند تاني لو حصل عنده فائض، مثلا التعليم حصل عندها فائض فممكن تدي وزارة الصحة. ازاي اعرف ان في revenue حصل؟ اول حاجة لما الترانزاكشن نفسها بتحصل، يعني asset تتباع، حد ادى الجهة بتاعتي فلوس، او لما الفلوس دي اصلا تبقى معايا وابدا اصرف منها، كده بعرف ان في revenue حصل. دي شوية applications عن ازاي ال revenues تحصل، او يعني انواع ال revenues مثلا وانت بسجلها. اول حاجة property taxes. لما اول ما الحكومة تفرض ضرائب على طول ال revenue بتسجل. تاني حاجة ال income tax and the sales tax. أول ما بشتري حاجة عليها ضريبة مبيعات
وبدفع فلوسها، كده على طول الجفرمنت بتسجل ان في revenue حصل عندها. تالت حاجة fines and forfeits. لما اي حد يعمل مخالفة ويروح يدفع الفلوس المخالفة دي، فعلى طول بتتسجل عند الجفرمنت revenue. sales of property. لما يحصل سيل لأي asset على طول الجفرمنت بتسجل ان في revenue حصل عندها. villages and grantage. البيليجز دي لما يجي أي هدية من دولة تانية أو معونة أو منحة على طول بتتسجل عند الجفرمنت إنها revenue. عندي classifications of expenditures. أول حاجة by fund، يعني أنا هصرف الفلوس دي جزء على وزارة مثلا التعليم، جزء على وزارة الصحة. تاني حاجة by function. by function يعني الغرض اللي أنا حابة أصرف فيه الفلوس دي. أنا حابة أصرف الفلوس مثلا على public safety، أو أصرف الفلوس على public health. تالت حاجة إن أنا بصرف الفلوس دي على حسب الديبارتمنت نفسها، يعني مثلا البوليس ديبارتمنت أو الفاير ديبارتمنت. رابع حاجة إن أنا بصرف الفلوس على حسب الأكتيفيتي. أنا كنت في الفانكشن حددت الغرض اللي أنا عايزة أصرف عشان. طيب أنا عشان أحقق الأغراض دي في activities معينة لازم تحصل. يعني مثلا أنا لو قررت إن أنا أصرف على ال public health، فالactivity اللي المفروض أعملها إن أنا أبني مستشفيات، أعمل دعم على الأدوية. خامس حاجة ال character or nature of expenditure زي current operating. سادس حاجة ال objective class زي supplies or salaries. كده chapter 17 theoretical part خلص فيه. ربنا معاكم.